السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي داير لاباس عليكم؟ فاليوم جيت لكم فيديو جديد ووصفة جديدة. فاليوم غادي نحضر معكم واحد الوصفة رائعة بالنكهة ديال الليمون، الكيك بالليمون وكذلك الكريمة بالليمون. وصفة خطيرة فكنتمنى تجربوها. فغادي يحتاج 2 بيضات بدرجة ديال المطبخ، ثم غادي يحتاج سكر خاشن كأس، تنعبر بالكأس ديال العنبة. يمكن لكم كذلك تعوضوه بالسكر البني. غادي نخلط المكونات مزيان حتى تذوب ليا سنيده ويولي ليا الخليط باللون الابيض. بحال غادي نطلع البيض، غنبقى تنطرب مزيان حيت ما غادي نحتاج لا خلاط كهربائي لا حتى شي حاجه، غادي نخلط غير بالفوي. فغادي نبقى غاديه بنفس العمليه كنخلط حتى نحصل على الخليط كيف بغيت، ونحس بديك السنيده راها دابت بحال هذا الشكل. فدابا غادي نضيف الليمون، كاس ونص ديال الليمون عبرت بالكاس ديال العنبه. فدابا غادي نضيفو للخليط وغادي نخلط المكونات مزيان. كما قلت لكم كلشي منكه بالليمون، الكريمه بالليمون وكذلك الكيك ديالنا حتى هو بالليمون. فغادي نخلط المكونات حتى يتجانسوا مع بعضياتهم. غادي نضيف معلقه صغيره ديال الخل. انا غير ميزاني درتها قصيرات، ماشي ما كترتوش. يمكن لكم كذلك ما ديروش، ماشي ضروري. غادي نخلط مزيان. فغنضيف دابا كأس ديال الزيت ديال العنبه. كنخلي الزيت هي اخر حاجه. فغادي نخلط المكونات مزيان. كيف ما كتشوفوا معايا عندي قشره ديال الليمون ثم الدقيق والخمارات. غادي نبدا نضيف الدقيق بشويه بشويه باش تاخذوا العبرات هما هادوك. غادي نعبر بالكاس ديال العنبه. الكاس الاول غادي نبقى نضيف الدقيق تدريجيا، ما غاديش نكبو دقه واحده، ونخلطو مزيان باش ما يتكورش لينا الدقيق ويكون دقيق مغربل. وغادي نبقى غاديه بنفس العمليه، كنضيف الدقيق وكنحرك مزيان. الكأس الثاني ونبقاو غاديين بالتحريك باش ما يتكورناش الدقيق. ضفت دابا 2 كؤوس ديال الدقيق. فدابا غادي نخلط المكونات مزيان. فدابا غادي نضيف القشة ديال الليمون. وغادي نخلط المكونات مزيان. كيف ما كتشوفوا معايا الكأس الثالث عمرته بالدقيق، ما غاديش نضيفو كامل، غادي نبقى غاديه بشويه بشويه حتى نحصل على الخليط كيف ما بغى انا. ما خاص الخليط يكون لا قاصح لا جاري، يكون يشد في راسو.
الكيك ديالي جاني هو هذاك. دابا غادي نضيف غير واحد شويه وغادي نضيف الخمارات. فغادي ندهن المول ديالي مزيان بالزبده حيت شتي يلصق، وغادي نرشو بالدقيق وغادي نحطو على جنب، وغادي ناخذ الكيك ديالي نكملو. غادي نضيف الخمارات، غادي نرش اول حاجه شويه ديال الدقيق، عاد غادي ندير فوق منه خمارات، وغادي نخلط مزيان. نحاول نحرك مزيان باش ما تكورش لينا ديك الخماره وداك الدقيق. ودابا سايت الكيك ديالي غادي نضيفو للمول كيف ما كتشوفوا معايا. الخليط ما جاري ما قاسح. فدابا كما كتشوفوا معايا الكيك ديالي ها هو بجد. دابا غادي ندخلو للفران وغادي نمشيو نحضروا الكريمه. فغنحضر دابا الكريم اللي غادي نضيف فوق الكيك. اول حاجه غادي نضيف هو الليمون، ثم غادي نضيف ليه 2 معالق كبارين ديال السكر، وغادي نضيف دابا الكريم باتيسير. غادي نضيف 2 معالق كبارين مملوئين مزيان. فغادي نضيف الملعقه الثانيه من الكريم، البودره ديال الكريم ديال باتيسير. من بعد غادي نخلط المكونات مزيان بالفوي باش ما يتحولش ليا الكبيرات كما غادي تشوفوا معايا بحال هذا الشكل. غادي نخلط مزيان، ثم غادي ناخذ واحد المعلقه حيت تبقاو لي شي كبيرات، غادي نغطس عليهم بالمعلقه باش يتجمس لي الخليط كامل مع بعضهم، وغادي نردها فوق النار حتى تعقد ليا. فكيف ما كتشوفوا معايا الكريم ديالي عقدت، كذلك الكيك ديالي وجد ليا خدا داك اللون الذهبي. غادي نشوفوا التحت ديال الكيك واش خدا اللون الذهبي ولا لا. خدا اللون الذهبي. طابت ليا الكيك ديالتي كيف ما كتشوفوا معايا ما لصقتش ليا في اللاطه ديالها، طلعت كذلك خفيفه وهشيشه رطبه. فدابا درت ليها السيرو ديال الليمون. خديت الليمون عصرته، درت معاه سنيده، عطيتهم فوق البوطه حتى عقادو ولا ليا بحال سيرو. الكيك ديالي كانت سخونه والسيرو كان بارد. ميمكنش لكم انكم ديروهم بجوج يكونوا سخان، خاص واحد فيهم يكون بارد والاخر يكون سخون. مشى ليا المقطع ماشي مشكله. دابا غادي نضيف الكريمه غطيتها بسلوفان باش ما تحولش ليا قشره من فوق الكريم. ودابا غادي نبقى نضيفها في الوجه ديال الكيك. كيف ما كتشوفوا معايا خديت انا دوك شرائح ديال الليمون درتهم على شكل ورده ودرتهم في الوسط ديال الكيك. يمكن لكم تزينوا باش ما بغيتو بشوكولا باي حاجه، يمكن لكم ديروا لها حتى الكوكتيل ديال رائعه. فانا غادي نزين بالجوانب، غادي ندير فيرميسين. غادي نحاول نديرو غير في الجوانب، ما غاديش نديرو في الوجه كامل كيف ما كتشوفوا معايا بحال هكا. الكيك ديالنا خدا داك اللون الذهبي، عطا واحد المنظر رائع. فكنتمنى انكم تجربوا هاد الوصفه. الكيك ديالي ها هو وجد ساليتو. غادي نحاول نضيف واحد الحبيبات من الفوق ديال الكيك. وصلنا
وصلنا حبيباتي لاخر ديال الفيديو، فكنتمنى ان الفيديو يعجبكم، فكنتمنى كذلك انكم تشاركوا الفيديو ديالي مع الفامي ديالكم والاصدقاء ديالكم، وخليو لي تعليق الى عجبكم الفيديو. ولا بغيتوني انني ندير لكم فيديوهات جداد او وصفات جداد خليهم لي تحت في التعليقات. وما ننساش حبيباتي كنتي اول مره تزوري القناه ديالي ما تنسايش تشتركي في القناه وتفعلي زر الجرس باش توصلك كاع الجديد ديالي. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله.